Hi شوكولاتاتي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. طبعا اليوم الفيديو عبارة عن غير الفيديوهات. اليوم فيديو توكا بوكا، وهو يوميات العائلة السورية. طبعا لما قلت لكم انا ان شاء الله انه بعد ما نزلت توكا بوكا ونزلت فيديو شلون تجيبون ملابس كثيرة، طبعا المهم فقلت لكم ان شاء الله بسوي يوميات، ويعني لما حملت توكا بوكا بسرعة كذا، بس ابغى اسوي يوميات ومسلسلات وقصص، كل شوي كل شيء، ومثل كمان موعدكم. وطبعا اليوم هذا اول حلقة من يوميات العائلة السورية. وطبعا قبل ما نبدأ الفيديو حطوا like والاشتراك في القناة عشان جيشنا يكبر يكبر. خلينا نبدأ. اخ يا ربي، الساعة كم الحين؟ الساعة 4. لا لا ما ادري يما الحين الساعة كم؟ يا الساعة 1 الظهر. بسرعة بسرعة بسرعة، تأخرنا على الحمام، بسرعة بسرعة بسرعة. تأخروا على المدرسة وتأخرنا على الشغل. بسرعة بسرعة، يلا يلا، شو بدنا نعمل؟ طفي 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 يا الأخ. ها محمد، انتي ابعدي بعد. محمد محمد محمد، يلا قوم محمد. ما بدي قوم، شو ما بدك؟ يلا تأخرت على الشغل، ما عليك اجتماع. صح انا الرئيس بس ما بدي. والله ما راح اخليه، والله ما راح اخليه. ما بيكون اسمي سارة حتى لما بدي اعملها. تعال انت محمد. ها بسم الله بسم الله، شو بك شو بك شو بك؟ هدى هدى، شو بك شو بك؟ ما انا قلت لك صار لي ساعة مفيقك، يلا قوم تأخرنا على الشغل. طيب الولاد، الولاد شو؟ الأولاد كمان تأخروا على المدرسة. بعرف بعرف، خلص الدوام خلص، بس احنا لسه ما خلص شغلنا. يلا يلا بسرعة بسرعة بسرعة، روح غسل وجهك واعمل كل شيء، ويلا بسرعة روح البس. ماشي ماشي، اكيد اكيد. بس وين الحمام؟ الحمام تحت. يعني وين ضيعت؟ لا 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 ما ضيعت. لا اله الا الله، يعني كمان لازم نروح فيهم هدوليك. خليهم نايمين، يلا بعد شوي بفيقهم. يعني لازم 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 تفيقنا هيك، ودايما بنكون متأخرين. يعني ليش انت ما بتحطي منبه؟ شو هذا؟ يلا افتح افتح افتح، ليش ما عم تفتح؟ اخيرا فتح. ها بسم الله جمانة، شو جابك لهون؟ شو جابني لهون؟ لازم تكون هلا بالتخت انت. بتعرف شو جابني لهون؟ بتعرف مين؟ مين؟ انا جبت لحالي، فقت من النوم الساعة 5 الفجر وما فيقتكم معايا مشان لا تعصبوني. رحت اخذت نت وتفرجت على الايباد وعملت كل شيء، حتى انه لعبت مع القطة، كل شيء، عملت كل شيء، حتى سبحت. وانا عم اقول ليش هيك شعرك؟ لو سمحت لا تحكي عن شعري، شعري افضل منك. طيب طيب، شو بدك هلا؟ بدي اياكم تفيقوا تفيقوا تفيقوا. القطة ما فاقت لهلا. طب شلون كنت لعبت معاها؟ فات بعدين نامت. طب يلا يلا، اقول يلا. طيب يلا هلا امشي قدامي، يلا. ما بدي. شلون عم تحكي هيك مع ابوكي؟ ما بدي. تعالي. لا بس ما راح يتم. اكيد هلا راح تفيق ولا ما راح تفيق. خليني اتعامل معاها بلطف عشان بسرعة هي كمان تفيق. هلا هيك راح اتعامل معاها بلطف، بس راح اكون ماسكي هذا مشان اذا ما فاقت. جنى. اخ. بالغرفة، ما بدي اضربك. جانا قومي. نعم يلا. شو؟ بسم الله ما شاء الله بتفيق بسرعة، مو مثل اخوانك التانيين. يلا شو بدك؟ بتفيق بسرعة. يلا روحي اجهز الفطور. طب ماما لساتها هلا فايقة. عادي يا حبيبتي، مثل انت نشيطي. ايه نشيطي. ماشي انا راح اروح في اخواتك وانت روحي جهزي الفطور. ماشي. هي يلا انتم، يلا قوموا. ياسمين، غنى، ياسمين، غنى، يلا قوموا. ياسمين، غنى، يلا قوموا، تأخرتوا. تأخرنا عن شو؟ مين عم يحكي؟ ياسمين. ها؟ نعم شو ياسمين، شو بدك؟ تأخرنا عن شو؟ ما تأخرتوا شيء، بس يلا تأخرتوا على المدرسة وكمان خلص الدوام. يلا يلا والله ترى عند هذاك الخلاط، ترى بيقدر يطلبك. نعم يلا قومي. قمت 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 قمت. شوفي شوفي الدنيا. شو ليش هيك وجهك؟ وجهي نظيف ما. ليش هيك؟ مالك ما دخلتي بالحمام؟ ما عليك ما عليك، نظفت وجهي. شلون؟ من قبل ما تفيقوا. ليش ما فيقتيني معاك لكان؟ ما بعرف. طيب يلا يلا البسي نظاراتك، يلا يلا. جنى شو عم تعملي هون؟ والله ما بعرف. طب البسي نظاراتك ليه هيك؟ ما بعرف. البسهم يا اخي، كل يوم احنا لازم نعمل اكل ومن هالكلام، حتى التويتي لازم نعمل. تويتي مين؟ تويتي قطتنا. صح نسيتها. بقى الوحيد يا غنى. حركة الأم الخارقة. غنى غنى، نعم يلا قومي. كيفك؟ ما راح فيك. 1 2 3، انت راح تفيق لحالك. هات تعال. وبعد الفطور قعدت العائلية هيك، مو كل واحد على غرفته قاعد على الايبادات والجوالات. بتعرفوا انه هيك القعدة احلى مع العائلة؟ لا، مين قال لا؟ ها مين قال؟ مين قال؟ مين الحيوان اللي قال لا؟ بسرعة مين يتكلم بسرعة؟ والله اقسم بالله لاروح المطبخ ماشي، انه يعني اطلع اطلع، اقسم بالله بجيب لكم هديك الخلاطة. يلا مين قال؟ ماما ماما. نعم. ترى غينا اللي قالت لا. غينا ايش قلت؟ لا ما قلت. كذابة. اذا بدك يعني كمان شوف الكاميرات تعالي. لا ماما لا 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 تعالي خلينا نشوف. انت قلت لا. شو بك بعد كمان أربعة أربعة؟ والله لا لا لا. ماما. نعم. هلا غنى وين راحت؟ غنى عم تلعب مع رفيقتها بالغرفة. Okay. اساسا الموضوع ما بيزعل، لازم ننظف ولازم كمان نهتم باخواتنا الصغار. Please اسكتوا، يعني كل شوي بدكم تبكوا. خلاص. اسكتوا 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 اسكتوا، خلاص ناموا. اوف خلص، اخيرا خلصت. لازم هلا تطلع كمبيوتري وطلع كل شيء. صح، بس نسيت كمبيوتر بجرار ماما انه اخدته. هلا لازم اروح اتسلل بسرعة. اخيرا اخدته. بس بسم الله، بس كل شي هدول هون جوالات وايبادات والعاب. بس الله، هاي اللعبة كتير حلوة، راح اخذها. يلا يلا بسرعة بسرعة خليني اروح. okay طبعا الحين بوقف لين هنا، وان شاء الله بعدين بنزل حلقة ثانية، وكل يوم كل يوم ان شاء الله بنزل. وبس، bye، احبكم.